رمضان هو شهر الخير والبركة، فهو شهر لا يتوقف الإنسان عن مدحه من كثرة الخير الذي فيه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحثنا على الالتزام في هذا الشهر، وذلك بقوله: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن الأعمال التي ذكرها الرسول في مدحه لرمضان هو السحور والإفطار، وكان للرسول صلى الله عليه وسلم الكثير من الأحاديث عن فضلهما. في هذا الفيديو سنعرفكم على سنة النبي صلى الله عليه وسلم في الإفطار والسحور، وماذا كان يأكل صلى الله عليه وسلم. قبل تتمة الفيديو ندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم جديدنا، ودعمونا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر في نشر الفيديوهات الدينية. على المسلم الاقتداء بالرسول صلوات الله عليه وسلامه في كل الأشياء، فقد ترك لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم هديا قاصدا بصفة عامة، وفي هذا الشهر العظيم بصفة خاصة يختص بعباداتنا وتعاملاتنا، بل وطعامنا وشرابنا. يستحب للصائم أن يفطر على رطب، فإن لم يجد فعلى تمر، فإن لم يجد فعلى ماء، وقد ثبت ذلك من فعله صلى الله عليه وسلم. روى أبو داود والترمذي عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي، فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات، فإن لم تكن حسوات من ماء. وصححه الألباني في صحيح أبي داود. وقال ابن القيم رحمه الله: وفي فطر النبي صلى الله عليه وسلم من الصوم على الرطب أو على التمر أو الماء تدبير لطيف جدا، فإن الصوم يخلي المعدة من الغذاء، فلا تجد الكبد فيها ما تجذبه وترسله إلى القوى والأعضاء، والحلو أسرع شيء وصولا إلى الكبد وأحبه إليها، ولا سيما إن كان رطبا فيشتد قبولها له فتنتفع به هي والقوى، فإن لم يكن فالتمر لحلاوته وتغذيته، فإن لم يكن فحسوات الماء تطفئ لهيب المعدة وحرارة الصوم، فتتنبه بعده للطعام وتأخذه بشهوة. لم يثبت في السنة أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتقصد أن يفطر على رطبات أو تمرات وترا، فيكفي المسلم في اتباع السنة أن يفطر على الرطب أو التمر بغير إحصاء ولا عد. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: ليس بواجب بل ولا سنة أن يفطر الإنسان على وتر 3 أو 5 أو 7 أو 9 إلا يوم العيد عيد الفطر، فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان لا يغدو للصلاة يوم عيد الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا، وما سوى ذلك فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يتقصد أن يكون أكله التمر وترا. أما فيما يخص السحور فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتسحر ويسمي السحور الغداء المبارك. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قربي إلينا الغداء المبارك، يعني السحور، وربما لم يكن إلا تمرتين. وكان صلى الله عليه وسلم يحث عليه بقوله: تسحروا فإن في السحور بركة، متفق عليه. وللنسائي: عليكم بغداء السحور فإنه هو الغداء المبارك. وعن أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السحور كله بركة فلا تدعوه، ولو أن يتجرع أحدكم جرعة ماء، فإن الله عز وجل وملائكته يصلون على المتسحرين. رواه أحمد. وفي صحيح مسلم أن عائشة رضي الله عنها سألت عن رجلين أحدهما يعجل الإفطار ويؤخر السحور، والآخر يؤخر الإفطار ويعجل السحور، فقالت: أيهما الذي يعجل الإفطار ويؤخر السحور؟ قيل لها: هو عبد الله بن مسعود. قالت: كذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكان من سنته صلى الله عليه وسلم تأخير السحور. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم في حديث أبي الدرداء رضي الله عنه: تسحروا آخر الليل. وقد جاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان يتسحر ثم يخرج إلى الصلاة. فعن أحمد عن بلال قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أذنه بالصلاة،
وهو يريد الصيام فشرب ثم ناولني وخرج إلى الصلاة، وهذا قبل الفجر، لحديث أنس في الصحيحين أن بلالا يؤذن بالليل فكلوا واشربوا حتى ينادى ابن أم كلثوم، وكان ابن أم كلثوم رجلا أعمى لا يؤذن حتى يقال له أصبحت أصبحت. وقد جاء تحديد ما بين السحور والصلاة في حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قال أنس: كم بينهما؟ قال: قدر 50 آية. متفق عليه. إذا أعجبكم الفيديو ادعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات، ولا تنسوا تسجيل الإعجاب به ومشاركته. السلام عليكم.